على الابداع بوابه وحول مدح الفاده صار لي مده خير من حدوث، حول مدح الفاده صار لي مده خير من حدوث الشعر مرتاحة. كل ما وصلت تيار الشعر حده، قلت وش فيك؟ قال اخشاه وهابه، قلت وانا لك الهجمات وصلت قيمة البيت من معناها واسبابه، خل الهدف سنين ونصف متوجه كلها مسألة تكتيب وكتابه. طلع سنين ونصف متوجهة كلها مسألة تكتيب وكتابة، والنظر صبري ونزها ردها كل روض من نجم العطر تلقاه من عبيره ويشمومه ومن الدين روحه نسراسه وهبابه وعد والجيب لجيت البلد عد الصبي اللي الضيف هلا به الفاتح على كل البشر مد من وقف في مقام الطيب يدرى بك الضراوة يمينه لا بغى المد قمت من بكر واسم صبابه يصب البيت يمينه لا بغى المد قمت من بكور واسم صبابه، وكان في الطيب ما يغريه ويشده جعله فيه شر الموت جلابه، فرخة كان ولا كان في شده، كل ما قلت يا عامر ضحك يابه، وكان المحزم المليان بالحده لا تعزويت ولا ما يكلابه، تهج الطيب من حده الى حده وغيري كلنا تهج الطيب من حده الى حده وري الجيل كل يقتل اشلابه، وادري انه المدح فيه ما وده، وادري اني مالي فرقته والله غير شاعر فعل ومبيح جده صايب من ظروف الوقت وصعب حصل حظنا وده كل واحد بسكينها ومش عابه، ولا بعد وصلت الدمعة الى خد عادها نصي العينة لا دابة غير لا تحسب انها قد من جده، شاعر فيك وده يكفي اعجابه، اعجبك زين ولا ما اعجبك عده، لا قصد فيك ولا جاب لك جاب اكثر الصدق والصدق هي الصدق، ما حرمت انا اشوف مظلامه.